ديمقراطيه بعد من بس يعني اقلها من 1958 لحد 2013 العراق ابتعد عن الديمقراطيه، وهذا 10 سنوات نحاول نطبق الديمقراطيه، لكن يشوفون الظروف اللي ساعدت البلد وخلت الخبره كثير من المجالات فتصير هاي الاشكالات. وحتى موضوع تصدير او انتاج النفط، انتاجه وعقوده وتصديره في موضوع الخلاف بين الاقليم وموضوع والحكومه الاتحاديه ايضا هو تجربه جديده، وايضا يحتاج الى صبر، ويحتاج الى بناء ثقه، ويحتاج الى وقفين يعني مبدا حسن النيه. اذا توفر مبدا حسن النيه الحكومه الاتحاديه والكردستان او اقليم كردستان، واذا توفرت العوامل الاخرى اعتقد انه ممكن الحل. وايد الاستاذ عبيد انه هاي الامور يمكن تنحل خلال ايام السنه، عندنا 11 شهر، وليس تنحل بعد سنه والامور ما تنحل ونفس البنود اللي الخلافيه تنعرض هي المصاريف السياديه، مصاريف البيشمركه، مصاريف الشركات العامله في اقليم كردستان، نفس بتتكرر وفي اللحظات الاخيره ويصير ضغط على كل الاطراف المعنيه، وخصوصا يصير ضغط على الشعب. ارجع للموضوع الرئيسي. ما تعرفون الاقليم عنده عقود قديمه ويعني عقود ربما عقود 2002 وبعدين عقود 2003. المهم بدا الانتاج 2008 وبدا من بدا الانتاج 2008 حتى لو كانت كميات قليله بدا الاتفاق بين الحكومه المركزيه وحكومه اقليم كردستان، ودخلوا الموضوع التصدير من بدا الانتاج. طبعا الاستهلاك داخلي في الاقليم والصافي تكون على الحكومه الاتحاديه، يعني وزارتين، وزاره الحكومه الاتحاديه، وزاره النفط ووزاره الطاقه والموارد فدخلت الموضوع الايرادات مع تصدير النفط من كردستان في الموازنه، ومن 2008 الى الحد الان حوالي 3 سنوات على اساس الموازنه 500,000 رغيف يوميا الى تسلم الى نفط الشمال، ونفط الشمال يحولها الى يرسلها للجروب الى جيهان، وجيهان استقرها شركه تسويق النفط الاتحاديه. من 2008 الى 2012 تقريبا صارت عده مفاوضات من طرفين، ودخل ايضا فيه نواب رقابه بالموضوع، وما الحكومه الاتحاديه لم تستلم 22 او 23% من الكميات المتفق عليها، وكانت الخسائر بموجب الميزانيه يعني ربما من الخسائر بنفس القيمه 11 مليار دولار، 11 مليار دولار من 2008 الى 2012 استنادا الى ما يحسبون مثلا 300,000 مليون في سعر البرميل 100 فيطلع لك النتيجه 11 مليار. و 2013 صار اتفاق انه يكون تصدير النفط من الاقليم او الكميات المسلمه من الاقليم الى الحكومه الاتحاديه 250,000 وقرت بالميزانيه، يعني صار القانون ال 250,000 ف 250,000 تضربها في سعر نفط كركوك لانه يصدر من نفط كركوك الى جيهان، طلعت الخسائر 9 مليارات ونص بس 2013. هذا استنادا الى الموازنه، يعني فالكل اعتقد وصل الى 21 مليار من 2008. هاي قلنا خسائر بموجب الميزان. نيجي على موضوع ثاني هو آلية التصدير السابقة وآلية التصدير الحالية من قبل الأقليم. آلية التصدير من 2008 إلى 2013 اللي هي الأقليم يستخدم النفط، ينتج النفط، يستخدم العدة، الاستهلاك الداخلي، المصافي، نوع المصافي، مصافي الحكومية ومصافي القطاع الخاص، والباقي المفروض يحول حسب الاتفاق الى الانبوب. لما في عندنا انبوبين، انبوب 40 وانبوب 46، فكان يسلم الى نفط الشمال مثل ما قلت،
يروح ينخرط ويا النفط العراقي ويطلع بجهه بالخزانات وما ينباع. هذه الآلية المتبعة. 2013 ما تم تصدير أي نفط من كردستان. ظهرت المفاوضات 2013 في الأشهر الأخيرة. ابتدت المفاوضات تنطبق على الآلية. الإقليم كردستان جاب آلية جديدة أو اقترح آلية جديدة. الآلية الجديدة أنه هو يقوم بتصدير النفط. وهذا طبعا دخلوا السياسيين على النقاط وزارة النفط انه هذا خارج السياده. عندنا موضوع الحساب ايرادات النفط العراقي اللي كان سابقا الدي اف اي، هسه حساب ايرادات النفط العراقي اللي مشرف عليه السيد رئيس الديوان ورئيس البنك المركزي الاستاذ عبد الباسط هو اللي مشرف عليه. فاي كميات خلينا نحكي على الآلية هي الجديده. وإقليم كردستان يقترح انه في البدايه انه الاموال او يفتح حساب في البدايه على اساس يفتح حساب في تركيا يقوم ببيع الشحنات، واخير شيء الايرادات تروح الى هذاك الحساب، وبعدين هذا الحساب الاقليم ياخذ 17% من عنده والباقي والتكاليف على مال النفط، وبعدين يتحول الباقي الى الحكومه الاتحاديه. الحكومه الاتحاديه رفضت هذا الاقتراح. الملخص وصلوا في المفاوضات طرفين، المفاوضات الاخيره خلال ال 20 يوم او 15 يوم الاخيره وصلوا الى اتفاق يعني اتمنى انه يكون ناجح، انه النفط يسلم. طبعا هنا واحد من الانابيب صار اتفاق بين الحكومه التركيه واقليم كردستان، واحد من الانابيب 40 مخصص للنفط صار قادم. يعني احنا كحكومه اتحاديه من سابقا انه من تاسس 1973 الاموريه تابعت الحكومه الاتحاديه، بس فجاه خلال الاشهر الاخيره صار اتفاق بين شركه بوتاش التركيه والحكومه التركيه من جانب اقليم كردستان انه واحد من الانابيب يخرج الى النفط الوارد من كردستان بدون اتفاق او علم الحكومه الاتحاديه، وهذا ما صار فعلا. ولكن اصرار جانب الحكومه الاتحاديه وتفاوضها مع حكومه اقليم كردستان وتفاوضها مع وزاره الطاقه التركيه انه يجب بموجب الاتفاقيه مع 73 اللي قدمناها في 2010 انه منظومه التصدير سواء الانابيب والخزانات ممنوع فقره الماده 2 نقطه 4 عن الاتفاقيه المعدله 1973 و 2010 انه اذا كانت اكو طاقه فائضه يمكن ان يستخدمها الجانب التركي فعليه ان يرجع الى الجانب العراقي، والا ويجب ان يوافق الجانب العراقي. فلذلك من هذا وقت ديكلاريشن اعلان بين وزيرين، وزير النفط العراقي ملحق بالاتفاقيه بين الجانب العراقي والجانب التركي انه يركز على تطبيق هذه الماده. فلذلك الحكومه العراقيه بدات تتخذ اجراءات قانونيه تجاه الحكومه التركيه وتتفاوض مع اهلنا لانه الكرد يعني شعب عراقي في نهايه المطاف واعتقد يحلونها. فما اعتقد اكو اجراءات ولا خلافات تؤدي الى ربما تنحل، ولكن مع الجانب التركي ايضا اكو اتفاقيه 1946 هي اتفاقيه السياده، عدم تجاوز السياده بين البلدين. اي اجراء تتخذ الحكومتين يجب انه ما ياثر على سياده البلد، والاجراء اللي تقوم به حكومه الحكومه التركيه هو ياثر على السياده العراقيه وحتى ربما ياثر على السلم والامن الاجتماعي والاقتصادي للبلد. الموقف الشديد يجب ان يكون مع او الشديد او الاجراءات الصحيحه يجب ان تكون مع الجانب الاخر. المهم الملخص مع الاتفاق اللي اذا ان شاء الله صار الحكومه الاتحاديه انه اقليم كردستان يبدي
يستلم النفط في هذا الانبوب، وهناك عداد الحكومه المتحده ارادت العداد ان يجي النفط قبل العداد العراقي، يعني قبل العداد اللي احنا مالت وزاره النفط، لكن العداد اللي نصبته حكومه اقليم كردستان بعد العداد مال وزاره النفط فيش خارج 70 متر حتى 700 متر عن الحدود، ويعني هنا العداد مالتها في مكان، ولكن العداد مجموعه العدادات تجي وراء. فهذا المحدود كان تقريبا الاستنصار ممكن الاتفاق. فالاتفاق يجب ان يكون في نهايه المطاف انه تصدير النفط يجب ان يكون عن طريق شركه واحده مقولتها تكون اتحاديه وشركه تصدير النفط سوا. يعني هذا يجب ان نسويه، لان الاموال راح تروح هنا نجعل نربطها بالموازنه، الاموال لازم تروح الى حساب النفط العراقي، وفي ذاك اليوم تروح هاي المبالغ مال الشحنات تتخرج من عنده 5% الى حساب اوفر 1 اللي هو اعتقد ياخذ 5% مال التعويضات، 95 ترجع الى الحساب، وبالتالي بين فتره وحين الحكومه المتحده تسحب من هذا الحساب لتمويل الشعب، يعني تمويل المصالح العراقيه. الاتفاق لحد الان زين طاقم ومفاوضات ان شاء الله يعني هذا الملخص اللي حبيت اوضح ربما قسم معلومات ما متوفره في هذا الحقيقه، واعتقد ان شاء الله يصلون الى قرار، لان الطرفين في بلد واحد وهم ايضا سياسيين استقلوا معا في خلال فتره النضال ومحدوده، ولكن اعيد واكرر انه في البلدان الديمقراطيه الحديثه تصير هذه الاشكالات. شكرا جزيلا. شكرا الاستاذ الدكتور فلاح على طرح اشكاليه جديده امام الساده الحضور، وهي متى يحدث هذا الاتفاق، ونتامل انه هناك في النهايه راح يكون اتفاق على هذا الاتفاق، فنامل. يعني بس حبيت الاتفاق هو في المراحل الاخيره، يعني مع احنا فنيين نريد بالاتفاق، يعني انا والاستاذ ابوي فنيين ان شاء الله يصير اتفاق. جزيلا. الحقيقة المحور الآخر هو حول الإشكالية السياسية والآثار على الصعيد المحلي وعلى الصعيد الإقليمي ثم الصعيد العالمي للأستاذ الدكتور عصام الفيلي، فليتفضل الحقيقة لإغنائنا بهذا الموضوع حول الإشكالية مع دول الجوار خصوصا. فليتفضل. يعني أحب تحية لكم ولكل المشاركين، خاصة أنني أتحدث أمام عمالقة الاقتصاد العراقي ولهم باع طويل في هذا المجال، وبالتالي أنا أدرك تماما سأخذ الجانب السياسي كوني كأكاديمي وأستاذ جامعي ومحلل. حقيقة الأمر أن الإشكالية القائمة الآن نحن نتصور أن الموضوع فيه جانب شكل أخلاقي. أنا أقول أن في السياسة وفي الطاقة خاصة التي تعد مرتكز أساسي من الأمن القومي لأي دولة تعطل كثير من المفاهيم. من الثابت والبديهي أن الطاقة تعد هي عصب الحياة، وأنا كنت أتساءل أثناء زيارتي للولايات المتحدة في عام 2010 لماذا هذا التدافع الأمريكي من أجل الحصول على الطاقة. آنذاك أدركت بأن سعر غالون البنزين يتغير في كل ساعة، وبالتالي أنه في تماس مباشر مع حياة المواطن الأمريكي والغربي، وبالتالي هو يعيش حالة من القلق الوجودي تنعكس على كل مفاصل الحياة. اليوم نتناول موضوع مهم بالنسبة للدول الإقليمية المحيطة بالعراق، بالتحديد هي تركيا، لأن إيران دولة غير معنية في هذا المجال، الكويت، السعودية وبقية الدول. تركيا حقيقة الأمر لأنها هي الدولة التي من خلالها يمر النفط المستخرج، بغض النظر إن كان هذا النفط متفق عليه أو غير متفق. وأنا أقول الطاقة بالنسبة لتركيا تمثل شيئا مهم، تارة ضمن دستورها السياسي، وهذا ما يبرز بوضوح حقيقة من خلال الوثيقة السياسية التركية للأمن القومي، أو ما يسمى بعرفهم بالكتاب الأحمر أو الدستور السري، حيث يقولون ضرورة تحويل تركيا إلى مركز عالمي لتخزين ومرور الطاقة. لذلك ضمن هذا الإطار أعتقد أن هذه التطبيقات العملية بدأت بعد وصول أردوغان إلى السلطة، وبدأ سائرا ضمن هذا الإطار. هذا الإطار
القانوني في إطار مجال حياة المواطن التركي أن تركيا سنويا تدفع 60 مليار دولار، وذلك من أجل إنفاقها على الطاقة. وبالتالي من الثابت والبديهي أن تركيا تفكر في الطاقة التي تكلفها أقل المبالغ، خاصة أنها حبيسة دعني أقول مصادر التمويل بالنسبة للغاز الروسي. وللدلالة أشير هنا عشان أتحدث بلغة علمية حقيقة الأمر، أقول أن حاجة تركيا اليومية من 197 مليون إلى 200 مليون متر مكعب من الغاز، وبالتالي أن تركيا حقيقة الأمر المنتج منها من الغاز سنويا هو 893 مليون متر، أما حاجتها 37 مليار متر مكعب. المنتج من النفط التركي هو 43,000 في حين أن حاجتها اليومية يعادل 676,000 برميل يوميا، أي ما يعادل 100 مليون طن تركيا تحتاج سنويا. تسعى تركيا الآن إلى الذهاب ما يسمى بالطاقة المتجددة أو الطاقة البديلة عن طريق إقامة اتفاقيتين لإنشاء حقيقة مفاعلين نوويين، الأول ياباني والثاني تركي. الإشكالية الحقيقية لدى الأتراك أنها تريد أن تكون جسر الطاقة العابر لدول أوروبا، لذلك ضمن هذا الإطار تسعى أن تخلق أمن الطاقة بالنسبة لها ليس فقط وإنما حتى لدول أوروبا. وللدلالة أشير هنا أن تركيا سعت إلى إقامة خط نابكو الذي يبلغ طوله 3300 كيلومتر، الذي ينبع من بحر